لو قال لك اديني عشان غدا اقول له نايم. فاضل يعني الماتش دلوقتي؟ احنا معلقين فلوس، لو تتاخر عشان ما ياخدش باله. ما تخافيش الماتش كله شخص ساعه. ماشي ماشي. هفهمك كل حاجه، انا عايز مصلحتك. لو ما بعدتش عنك صرخ وقال معاك الناس. صرخ ليه يا ده؟ انا هخليك نجم. افهم بس يا ده، افهم ده، انا هخليك نجم. يا عم